عارف لما تاخد بونبوني هولز كده وتحس ان النفس ساقع؟ يلا بينا نجرب. جبنا النوز ستارتر كيت، نفتح بسم الله. بنلاقي جوه 5 قطع، دول هم عباره عن 4 قطع ب4 مقاسات حسب حجم المناخير بتاعتك، وفي هنا قطعه بنستعملها في تثبيت القطع المغناطيسيه على المناخير. المفروض ان المنتج بيجي معاه 30 غيار، دول كده 15 غيار وزيهم الناحيه الثانيه، يبقى دول 30 غيار. تستعمل كل يوم 2، تلزق 2 مع 2 عشان تستعمل الجهاز. طيب بنعمل ايه؟ بنجيب الجهاز ده فيه هنا قطعه مغناطيس اهي، وهنا برضو هتلاقي فيه مغناطيس اهو بيمسكوا في بعض بقوه فعلا اهو. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنشيل دي كده عشان تلزق هنا بالمنظر ده، وبعدين نحاول ان احنا نلزقها هنا على المناخير ونثبت الناحيه الثانيه. مضايقاني. طيب هنا في احجام تقريبا، هجيب اكبر واحد. انا مناخيري كبيره. مناخيري؟ مناخير مين يا ام مناخير كبيره؟ ونشوف هيحصل ايه. في فرق يعني، خليني كده اشيلها نحطها تاني. حاسس ان في فرق بس بسيط قوي، يعني هو سبب ما وانا حاططها حاسس ان الهواء نقي اكتر، مش عارف، او حاسه ساقع. عارف لما تاخد بونبوني هولز كده وتحس ان النفس ساقع شويه، بتحس ان النفس اريح حقيقي. مش عارف يعني، انا اميل ان انا اقول ان المنتج فيستك الحقيقه، يعني اميل ان انا اقول ان هو اي كلام. مش حاسس بايفكت ضخم يعني، حتى لو هو في ايفكت او في تاثير مش ضخم يعني. اهو انا من غير اهو حاسس ان هو الفرق ايه يعني 1% مثلا. ده غير طبعا انت لو ماشي في الشارع هيبقى شكلك ظريف جدا. الاختراع ده يعني بصراحه المنتج ده فيستك. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وفولو او سبسكرايب، وتقول لنا في الكومنتات لو عايزنا نجرب اي منتج تاني غير ده اكتبه لنا واحنا هنجيبه ونصوره عشان خاطرك. اشوفك الفيديو الجاي. سلام عليكم.